المزمور 11. غش الإنسان ووفاء الله. خلصني يا رب فإن البار قد فني، لأن الحق قل بين بني البشر، كل واحد يكلم جاره بالباطل، شفاههم غاشة، يتكلمون بقلب ذي وجهين. فليمحق الرب جميع الشفاه الغاشة واللسان المتكلم بالكبرياء، الذين قالوا إننا نعظم لساننا وشفاهنا هي لنا، فمن هو ربنا؟ من أجل شقاء المساكين ومن أجل أنين البائسين الآن أقوم، يقول الرب، أصنع الخلاص علانية وأجعلهم في أمن. كلام الرب كلام نقي، كالفضة الممحصة المختبرة في بوتقة بالتراب، المصفات بالنار 7 مرات. أنت يا رب تحفظنا، أنت تصوننا من هذا الجيل وإلى الأبد، لأن الأشرار يتبخترون من حولنا حين يتسلط الأنذال من بني البشر. آمين.